البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ربي تكونوا بخير على خير. نتوما كتشوفوا هاد لا فيديو، كنبغي نشكر اي واحد كيشوف القناه ديالي. كنبغي نشكركم بزاف بنات ولا دراري ولا رجال عيالات، كلشي كنبغي نشكرو. وشكرا لكم بزاف على التشجيعات، لي لايك، لي كومونتير اللي كيشجعوني بزاف وكيحفزوني. وشكرا لكم بزاف كلكم. كنبغي نشكر اي واحد مهم، وشكرا لكم بزاف. اليوم ان شاء الله غادي يكون طاجين بالدجاج والزبيب والبصله كيجي البنات زوين ومعسل. كنتمنى انكم تجربوه. نبداو بالمقادير وطريقه التحضير. عندي هنايا دوامه زعفران، عندي هنايا ثومه وحده محكوكه، عندي شويه القرفه، عندي الملحه، عندي الزبيب، عندي الدجاج، عندي البصله، عندي التوابل. بالنسبه لأنا تستخدمي 3 توابل. عندي هنايا الخرقوم، البزار، سكينجبير، وهنايا الزيت. يلا نبداو بسم الله. نهزو الدجاج نحطوه هنايا، دابا غادي نضيفو ان شاء الله التوابل. نضيف الملحه، مشيت البنات غسلت يدي على ود هاد دومه زعفران كيف ما كتعرفوا كيطلق في اليد. بسم الله. دابا نبداو نضيفو في التوابل. هنايا البنات غادي نضيف البزار. بالنسبه لطبيعه الحال اللي عزيز عليه البزار غادي يكثر، اللي ما عزيزش عليه البزار راه ما يكثرش. ما كتشوفوا هكا. دابا ان شاء الله نبداو نشرملو الدجاج هكا بهاد مزيان. كما كتشوفوا من بعد واش تشرب ليا الدجاج ديالي. دابا ان شاء الله غادي نرد الطاجين فوق البوطه وغادي ندير فيه الزيت. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا بعد باش رديت الطاجين على البوطه هو هذا، ودرت تحت منه هاد المقله اللي دائما كنديرها. دابا ان شاء الله البنات غادي نكب شويه الزيت. ما تكثروش الزيت. تقدروا البنات ما بغيتوش ديروا الزيت البلديه ديروا الزيت الروميه. انا فضلت ندير الزيت البلديه. صافي نزيد عندنا شي واحد شويه وصافي.
هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا بعد باش في الدجاج ديالي في الطاجين كيف ما كتشوفوا كيكون هذا الشكل ديالو. وغادي ان شاء الله غادي نشلض البصله، ماشي نشلضها البنات، غادي نقطع كطاوله وغادي نستفها ان شاء الله فوق منه وغادي نرجع معكم. كيف ما كتشوفوا البنات انا رجعت لكم بعد واش قطعت البصله. بالنسبه للدجاج ديالي باقي ما تشحر ليا، غير ما قطعت البصله ماشي تشحر ان شاء الله. دابا نضيفو في البصله دابا البنات كيف ما كتشوفوا انا من بعد استفت البصله ان شاء الله. دابا غادي نقطع ليه ونخليه حتى لواحد شويه عاد نضيفها البنات الزبيب. وكيف ما كتشوفوا انا من بعد استفت على البصله درت لي انا البصله الكافيه لا تقدو، وكل واحد يدير على حسب افراد العائله ديالو. دابا ان شاء الله نقطع كما كتشوفوا. دابا ان شاء الله نخليه واحد شويه وغادي نرجع لكم باش نبغي نضيف ان شاء الله الزبيب. انا البنات رجعت لكم كيف ما كتشوف بعد باش بطات لي بصلتي شويه بدا هكا الطاجين شويه. غادي نضيف دابا الزبيب كيف ما كتشوفوا انا غسلته. كيف ما كتشوفوا البنات انا من بعد استفتو على هذا الشكل، وانتم تقدروا تستفوا على اي شكل بغيتو. كنتمنى انه يكون يعجبكم. دابا ان شاء الله غادي نغطي عليه ونخليه يطيب على خاطرو ونرجع معكم ان شاء الله. نسيت البنات ما ضفت شويه القرفه، كان خاص نضيفها كامل الفوق بحال هكا واحد طريقه صغيره واخا ضفتها البنات في الاول هكا درتوها البنات من الفوق هكا تجي زوينه، كتعطي واحد المذاق البنات خيالي. كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل انا ضفتها. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا ها هو الطاجين بعد باش طاب ليا كيكون هذا الشكل ديالو. دابا ان شاء الله البنات غادي نحيدهم فوق البوطه وغادي نرجع معكم ان شاء الله. ها هو البنات الشكل النهائي ديال الطاجين ديالنا، كيجي على هذا الشكل البنات زوين. كيف ما كتشوفوا كيجي داك البصله البيضاء مسله وحتى البنات واحد المذاق يا سلام. يعطي الريحه البنات عرفتي طالعه يا سلام، حتى البنات زوينه. وكيف ما كتشوفوا ديك البصله البيضاء كتجي زوينه كتعسل، والزبيب حتى هو كيتعسل. وكنعتذر الا كانت شي مرا كتوحم ولا شي واحد شهيتو، كنعتذر منه بزاف بزاف.
واخا هادشي بسيط اللي كندير انا، ولكن كيجي بنين. حاجه بسيطه كتجي البنات عارفينها بنينه. واخا كتشوفوا من هنايا هكا داير عندكم يسحب لكم محروق، لا ماشي محروق. حتى البنات ما كرهتش كلكم تجيو تاكلوا معايا، والله ما كرهت كل متابعيني يجيو عندي. وكنتمنى انه يعجبكم هاد الطاجين واخا بسيط، وكلكم دعموني بلا لايك ديالكم والتشجيعات اللي كيشجعوني بزاف. وشكرا لكم بزاف بزاف، ومع السلامه. هو الشكل النهائي ديال الطاجين. كيف ما كتعرفوا انا كنطيب الطواجن بلا ما. كيطلق ديك البصله وداكشي كنكون دايره فيه كيطلق الماء ديالو.